تطاردني بغداد، تحاصرني في كل زوايا المرآة، تصادرني نفيا متهما بالجبن، لأني خفت على وجهي من عيني فآليت على أن أفقع عيني واطفئ مرآتي كي لا أبصر وجهي الآتي يهرب مني، ولأني قطعت لساني إربا إربا سمرت على مد الجدران السود وأسوار سجون الوطن خرسي، ولأني أقسمت لكل الحرس أن أصبح أجبن من وطني، أجبن من أن أسأل ماذا أبقى من وطني، أجبن من أن أسأل قلها قلها في وطني غير الأجداث الحبلى بالعفن. ثلاثة أبيات يحذفها الرقيب.